النشرة يحضر معنا السيد يوسف بالقاسمي كاتب عام قطاع التربية الوطنية وزارة التربية الوطنية والتكوين المهني والتعليم العالي والبحث العلمي. سيد بالقاسمي، كما تابعنا في تقرير مشروع قانون الإطار الذي صدق عليه المجلس الوزاري برئاسة جلالة الملك مؤخرا يروم اعتماد إصلاح شامل لمنظومة التربية والتكوين. ما هي التدابير التي جاء بها مشروع القانون لمواصلة تفعيل سياسة اللاتمركز واللامركزية في تدبير المنظومة التربوية؟ إلى سمحتوا في البداية ينبغي التذكير أن المشروع ديال قانون الإطار جاء من أجل ضمان استدامة الإصلاح، وذلك من خلال تنزيل الرؤية الاستراتيجية 2015-2030 والتي ستشكل يعني تعاقدا وطنيا ملزما للجميع. للعودة إلى سؤالكم وبخصوص تعزيز سياسة اللامركزية ولا تمركز في منظومة التربية والتكوين، فالقانون الإطار جاء بمجموعة من التدابير، من أهمها أولا نقل الاختصاصات اللازمة من الإدارة المركزية إلى البنيات الجهوية والإقليمية، ولكن في نفس الوقت تمكينها من الوسائل الضرورية من أجل أداء أدوارها بكيفية فعالة. التدبير الثاني والأساسي هو إعادة النظر في الهيكلة التنظيمية لهذه البنيات من أجل توضيح أولا مهامها الجديدة، ولكن كذلك من أجل الارتقاء بها لتمكينها مرة أخرى من القيام بأدوارها، وكذلك تعزيز استقلاليتها بكيفية تدريجية. التدبير الثالث وهو بأهمية كبرى هو أننا كنعرفوا بأنه مؤسسة التربية والتكوين هي النواة الأساسية للمنظومة التربوية، فالقانون الإطار حتى أو نص على أن تعطى استقلالية أكثر لهذه المؤسسات، ولكن في نفس الوقت ينص على أن تعتمد هذه المؤسسات الآلية ديال مشروع المؤسسة من أجل التنمية ديال المؤسسة، ولكن التطوير ديالها وكذلك تحسين الأداء ديالها. غادي ربما نقدم تدبير رابع واللي أساسي هو تعزيز الاستغلال الأمثل للممتلكات ولكن كذلك التجهيزات الموضوعة رهن الإشارة ديال مؤسسات التربية والتكوين خصوصا في المستوى الترابي من أجل ترشيد استعمال الموارد الموضوعة رهن إشارة هذه المؤسسات. طيب سيد بالقاسمي، الشركات تعتبر من أهم الآليات التي وضعتها الرؤية الاستراتيجية 2015-2030 من أجل تنزيل إصلاح منظومة التربية والتكوين. ما هي أهم مقتضيات مشروع هذا القانون الإطار في هذا الصدد؟ بالفعل الرؤية الاستراتيجية 2015-2030 جعلت من هذه الفترة فترة تعبئة وطنية شاملة من أجل تجويد المدرسة المغربية وتحسين جودتها ومردوديتها، وبطبيعة الحال تعتبر الشراكات من الآليات الأساسية التي ستجسد على أرض الواقع هذه التعبئة الوطنية. والهدف من الخيرات ديال جميع المكونات ديال المجتمع في الشأن التربوي تهدف في الحقيقة إلى تغيير الوضعية الحالية وتمكين المؤسسات التربية والتكوين من التركيز على المهام والوظائف الأساسية ديال المنظومة التربوية، واللي هي في الحقيقة ذات طابع بيداغوجي تربوي وكذلك معرفي. ولذلك نص القانون الإطار على أن وضع مجموعة من الشراكات على جميع مستويات منظومة التربية والتكوين، واللي غادي توجه أساسا إلى المجالات والقضايا التي التي تعتبر ذات أولوية بالنسبة للمدرسة المغربية، ولكن مع تشجيع بشكل خاص الشراكات على المستوى الجهوي والإقليمي بين الجامعات وكذلك مؤسسات التعليم العالي والمؤسسات الأخرى وكذلك الأكاديميات الجهوية للتربية والتكوين وكذلك الجماعات الترابية في إطار الجهوية المتقدمة. الهدف هو جعل قضايا الشأن التربوي في صلب النقاش السياسي الجهوي والإقليمي،
بطبيعة الحال لضمان هذا الانخراط وانخراط جميع هذه المؤسسات، لا الجماعات الترابية ولا كذلك المؤسسات العمومية والخاصة ولا كذلك المجتمع المدني. فمن أجل تحفيز هذه المكونات، من أجل الانخراط في هذه الشراكات، ولكن أساسا من أجل ضمان تفعيل هذه الشراكات، فالحكومة ملزمة بإرساء القوانين التنظيمية الضرورية لهذا الغرض. سي بالقاسمي، مشروع القانون الإطار في مادته 44 نص على وضع إطار تعاقدي استراتيجي لتحقيق أهداف المتوخاة منه. كيف يمكن تفعيل هذا المقتضى؟ سأعود مرة أخرى إلى الرؤية الاستراتيجية 2015-2030، والتي يعلم الجميع بأنه المرجع الأساس لهذا المشروع القانون، فقد شددت على ضروري إرساء تعاقد وطني من أجل بلوغ الأهداف التي وضعت لها هذه الرؤية الاستراتيجية. والهدف الأساسي هو الإصلاح ديال منظومة التربية والتكوين. وفي هذا الإطار قانون الإطار نص على تعزيز الاستقلالية الفعلية للجامعات والأكاديميات الجهوية للتربية والتكوين في إطار تعاقدي مبني على أساس التدبير بالنتائج، ولكن في نفس الوقت إرساء آلية من أجل التتبع وكذلك التقييم وكذلك قياس الأداء تفعيلا لمبدأ ربط المسؤولية بالمحاسبة. وكذلك القانون الإطار دائما في إطار المادة 44 نص على وضع إطار تعاقدي استراتيجي شامل من أجل تحديد المساهمة ديال القطاع الخاص في تطوير منظومة التربية والتكوين والرفع من الأداء ديالها، وكذلك من التحسين ديالها، آخذا بعين الاعتبار مبدئين أساسيين هما المناصفة والجودة كذلك. هو إطار تعاقدي يمكن القول أنه ملزم للجميع، ملزم للجميع. فالقانون الإطار الصيغة اللي تبنى بها والصيرورة اللي مر منها بناء على الرؤية الاستراتيجية والطريقة التي تمت بها الصياغة ديال الرؤية الاستراتيجية، فهذا كيعطي واحد الإطار تعاقدي وطني ملزم للجميع كما أشرت إلى ذلك في البداية. طيب، مشروع القانون الإطار الذي تمت المصادقة عليه في المجلس الوزاري يوم 20 غشت، ما هي المحطة المقبلة بعد ذلك؟ أكيد أنه بعد المصادقة على مشروع القانون الإطار في المجلس الوزاري سيتم إحالة مشروع القانون على البرلمان بغرفتين من أجل مناقشته والتداول فيه. وبعد المصادقة النهائية من طرف البرلمان بغرفتيه سيتم بطبيعة الحال نشر هذا القانون الإطار في الجريدة الرسمية، وستنكب الوزارة وكذلك جميع مكونات الحكومة في إصدار النصوص التطبيقية الضرورية من أجل تنفيذ القانون الإطار. شكرا جزيلا لك على كل هذه التوضيحات. السيد يوسف بالقاسمي، كاتب عام قطاع التربية الوطنية بوزارة التربية الوطنية والتكوين المهني والتعليم العالي والبحث العلمي، أهلا بك. شكرا لكم.